شيء اكيد الرافع الماك حقر الانبار وماك ويرفع على حدث الانبار وفرغ الفلوجه وفرغ الرمادي. تعال فرغ الفلوجه لا خلي عيار بخواتكم راح عوجه. اخت مجاد الفلوجه قاعده من عيار من الزوجه. بنات الفلوجه وحده تقعد على العيار وتدور حجه. اخت حمود الشقاوه وحده اكبر نعجه. شناها حقر الانبار اليوم سوى لكم ضجه. تعال فوق الرمادي سوف اسحب عليكم سيفي من زنادي. انا ذلك البطل الذي لا بطلت عنادي. اخت الشاب ابن الانبار نكحتها وبعلى صوتها تنادي تقول حقر الانبار نكحني بذلك الوادي. نكحت بنات الانبار صاحا جل جلالك ارحمنا يا عبادي. تعال حدث ابن الانبار الشايب. انا حقر الانبار بالشده راويكم العجائب. ولماذا من دعست راسك انت بد ما تايب. اخت نكحتها لفت شعرها وجعلت القصايب. ارجع انك اخوات الحدث بالسعلوه. علي شلون خصور جميل وبمشيته تتلوى. من نكحت اختك قالت على حقر الانبار صلب ما هذه القوه. تركنا السرسره بس الظاهر تمتر دون هلا قوه. ما خلصنا. تعال فرخ الفلوجه مجاهد. لماذا تسمع نداء اختك ساكت وتشاهد. اختك عليها تناد جعلتها كالطير الهدهد. قلت لها ما اسمش قالت انا اخت مجاهد القعب وشيت. تعال ابن الحيوان التشاب ابن الانبار بالشد صاير ويا المنافس. استر ارضك الذي جعلته ينفس. كل حيوان جعلتك تحت اقدامنا ترفس. صاير بعهبات ابن القحبه ابن الاسود من التفس. وهالشيء اكيد علقتكم حيوانات الانبار بالنا عليكم وعلي. ايش علقتكم مع قصير بالنا على الحيوانات ربكم حق الانبار. يلا تشاو.